Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to my YouTube channel. Today in this video inshallah we will read Suratul Baqarah ayat number 75 to ayat number 76. I hope this lesson will be cleared after this video. You must revise with me this lesson. Let's start the lesson. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. To memorize this lesson, watch again and again watch this video. It's enough for today. Take care yourself. Thanks for watching. Allah Hafiz.